يعطيكم العافية. بتكون مروح البيت بعد يوم طويل بالعمليات والعيادة. الساعة صارت 11 بالليل، بدك ترتاح. بيجيك تلفون من طوارئ: دكتور، في عنا ولد 17 سنة 16 سنة واقع وبلش صحيانه يختلف وصورناه وفي نزيف بدماغه. هذيك اللحظة وين ما كنت، شو ما كنت بساوي، شو ما كان وضعي، حرفيا بأسرع سرعة ممكنة، يعني جملة مسافة الطريق الحرفية مش تاعتنا الأردنية، يعني بالطارئ توصل طوارئ، بتشوف المريض، تفحصه، فعليا المريض مش صاحي. طلع الصورة في نزيف كبير وضاغط على الدماغ. تطلع مباشرة للأهل، بتقول لهم الحالة حرجة وبنحتاج ناخده على غرفة العمليات فورا. بتطلعوا على العمليات، توفيق رب العالمين دائما وابدا، بتسوي له عملية، بنظف له النزيف، بصحى شوي شوي بيتحسن والحمد لله بروح البيت. بعد أسبوعين بيجوك على العيادة الأب والأم وابنهم، المراجعة بعد العملية. بتعرفوا الأهل كيف بيخافوا، بتعرفوا الأهل كيف بيقلقوا، ففي عندهم أسئلة كتير. الله يخلي لكم أهاليكم كلكم، يخلي لي أبوي وأمي اللي يجوني اليوم، يعني شافوني لايف. فالمهم دكتور هو 16 بده يبلش توجيهي بعد شهر. دكتور احكي له ما يطلع، ممنوع يطلع مع اصحابه، امتى مسموح يلعب، دراسه ونقاش محتدم. بهذيك اللحظات ما بقدر انا بيني وبين حالي انه بفكر انه يا جماعه الخير، انتم عن شو عمالكم تحكوا؟ انه لولا الله بهذيك اليوم استخدمني كوسيله اني اروح له بالتوقيت المناسب وشخصه التشخيص السليم واسوي له العمليه بالشكل السليم، كان في احتمال كبير ما يكون قاعد معنا اصلا، ما بيكون عايش اصلا. فاهمين هذا الشعور اللي انت تكون السبب بانقاذ حياه بني ادم؟ هذا الشعور الذي لا يضاهيه ولا يوازيه اي شعور فرحه او شعور بالنجاح او اي شعور دنيوي ممكن البشريه تحسه. هاي المهنه بتعطيني اياه. او تكون قاعد بالعياده، يجيك زوج وزوجته، بحكي لك زوجتي تصرفاتها اختلفت، شخصيتها غير، عم تنسى، وجع راس، فبتصورها بيطلع مزبوط في ورم بدماغ وهو سبب الاعراض هاي. فبتاخذ القرار انه تساوي عمليه وتستأصل هذا الورم، وبرضه بتوفيق رب العالمين بتمشي الامور تمام الحمد لله. فبعد العمليه بيومين بتلف راوند عشان تشوف تطمن على المريضه وهي لسه بالمستشفى. فبتدخل عليهم، بتلاقي الزوج وزوجته طالبين اكل، ابسط طلبات، روحوا بلاش يزعلوا. طيب طالبين اكل وعم باكلوا ومبسوطين. وهذيك اللحظه الزوج بتطلع لي نظره، انا كل ما احكي القصه قد ما حكيت حتى بالبروفا وانا بجرب قشعر بدني ترى. بتطلع علي بيقول لي دكتور، زوجتي اللي حبيتها وتزوجتها رجعت لي، شكرا لك جزيلا، شكرا جزيلا. فزي ما حكيت لكم هذا الشعور، هذا الساتسفاكشن، شعور النشوة، صعب جدا هذا الشعور اوصفه لاي بني ادم اذا ما هو حسه. مهنتنا تكرارها والانتنسيتي تاعها، يعني ممكن شخص يعيش حياته كامله يصير معه موقف ينقذ حاله بال 20 30 سنه ويتذكرها لاخر عمره، لكن احنا بتصير معنا بشكل متكرر ودائم. لكن لكل شيء في هذه الدنيا ثمن. في ثمن كلاسيكي كلنا بنعرفه: سهر الليالي، دراسة، امتحانات، سنين طويلة، مناوبات، بتغيب عن بيتك يومين ثلاثة أربعة بالأسبوع. هذا الثمن اللي بيدفعه الجميع. لكن برحلتي أنا دفعت ثمن آخر وكان باهظ. وأنا بصف ثامن كنت كاتب شغلة ضليتني أرددها لصف صارت بنص الثلاثينات. شو كانت تحكي؟ هي خاطرة بدايتها: بئس الحياة أحيا وبئس الممات أموت. كان يجيني شعور إنه أنا بحياتي ما راح أنجح، بحياتي ما راح أوصل، بحياتي ما راح أكون البني آدم اللي مفكر حالي راح أكبر وأكون هو. فخلصنا اختصاصي وصرت على مفترق طرق. عند هذا المفترق يمكن أول مرة بكون صادق مع حالي بنسبة 100%. راجعت شريط حياتي،
قلت يا زيد، انت من البدايه لما دخلت هاي المهنه الطب، كليه الطب، دخلتها وقتها عشان تصير دكتور، ولما خلصت ونقيتك تخصص ما رضيت غير تلقي اصعب تخصص، جراحه دماغ واعصاب. كانوا هدول الخيارات وقتها لارضاء غروري، مش سعيا لسعادتي. فبهذيك اللحظه قررت اغير طريقتي بالتعامل بالحياه، وهذا الخيار اللي كان اذكى خيار واحسن خيار سويته بحياتي. كان في عندي طريقين. الطريق الاول اللي هو بيتماشى مع كل شيء كنت عايش فيه بحياتي، نفس نوعيه الخيارات، صح لي بوزيشن، مركز مرموق جدا، خبره، امان وظيفي، ماديا ممتاز، تتعلم، وكل شيء بدك اياه موجود. بس انا وانا بختص كان في عندي شغف كبير لجراحات العمود الفقري، خصوصا التقنيات الجديده بالمنظار. فكان هذا الاشي اللي بحبه. لكن وين المشكله اللي وقعت فيها وقتها؟ انه الميزات اللي حكيت لكم اياها هناك، انا هون ماشي للمجهول، ماديا سيء، ما في لي بوزيشن، ما في لي امان، في تعقيدات بالعمليه هلا رح احكي لكم عنها. كل حدا حوالي، اهلي، اصحابي، زملائي، انه شو بسكر انت؟ كيف يعني بتنقي؟ لكن قررت اروح للإشي اللي انا عارف شو اللي بدي اياه فيه. بجراحه العمود الفقري بالمنظار تختلف شوي عن جراحات المنظار اللي بنسمعها دائما. يعني تسمعوا مثلا واحد شال مراره، شال زايده بالمنظار، وصارت اعتياديه هاي الشغله. شو بصير معهم هن؟ دكتور بيساوي ثقوب، بنفخ البطن فبصير مساحه كبيره زي هيك، بدخل ادواته وبيساوي عمليته. طبعا بتتطلب جهد كبير وتدريب وكل هذا الكلام. لكن بمقارنه تخصصنا احنا لا نملك هذه الرفاهيه. جرحنا نص سنتي، ندخل تحتينا اعصاب، ما بنقدر نسوي لها شيء، لا ننفخ بهواء ولا نسوي شيء. فيتطلب عشان تقدر تساوي هاي العمليه تكتسب مهارات جراحيه تختلف كليا عن كل شيء انت اشتغلته بحياتك كاخصائي او يعني على سبيل المثال، جراحين العمود الفقري بالمنظار بالعالم بالدول المتقدمه بحكي نسبتهم ما بتتعدى 5 ل 10% من جراحين الاعصاب والعمود الفقري. ليش؟ لانه تعلمها كثير صعب وبدها شغل كثير كثير وما بتعرف كيف لوين توصل فيها. فزي ما حكيت لكم بهذيك اللحظه قررت لاول مره اتبع الشيء اللي انا عن جد بحبه واللي انا عندي شغف فيه. وبلشت رغم اعتراض اللي حوالي واعتراض المنطق نفسه. بلشت اتدرب، بلشت اشتغل، سويت 1.5 سنة على هذا الموضوع. والحمد لله بعد 1.5 سنة تاريخ 21/4/21 فتحت عيادتي وسميت عيادتي اندو. شو يعني اندو؟ اختصار اندوسكوب اللي المنظار، انه هذا هو الشيء اللي انا الي. فتحت عيادتي واحنا هلا مرق 3 سنين وشوي. الحمد لله رب العالمين. الشهر الماضي انا طلعت على المانيا، تم تكريمي اني تعديت 500 حاله بالمنظار اوريدي، وهذا رقم كبير يعتبر بجراحاتنا. وصرت احد الهيئات التدريسيه لتدريب المنظار، يعني صرت مخول مركزي وبرا كدورات ادرب الجراحين الثانيين على المنظار. الحلو بالموضوع انه انا قبل هذاك القرار باحلام اليقظه تاعوني اللي وصلت له بهذا الوقت، كنت 15 سنه 20 سنه اذا بدي اوصله. بدي احكي لكم شو المنظار هذا اللي انا بحبه كثير. بحكي عن حالي، بديش احكي عن حالي، بدي احكي عن منظار. منظار هاي اداه سحريه، اداه خرافيه. عن جد وقت ما بتشوف شو الفرق العلم بيقدر يعطيك اياه، بتقدر قيمه العلماء والناس بتجتهد والناس بتعتب على حالها. كنت بدي احكي عن حالي بس سبحان الله حالة امبارح اجت يعني تفصيل لليوم. شو الفكره؟ مريض اجاني في عنده ديسك، وديسكو مش من النوع الاعتيادي، ديسكو بنسميه متطرف، يعني بدل ما يكون هون محله هو جاي هون. فاحنا بالطرق التقليديه بدون منظار بنضطر عشان نوصل له، لانه هذا هو الباث تاعنا، نشيل جزء كبير من عظم الفقره عشان نقدر نوصل ونشيله. شو بصير بهاي المشكله؟
انت شلت جزء كبير من المفصل اللي بربط بوتية الفقرات والعمود الفقري، فبصير لازم قبل ما تطلع تحط بالمريض 4 أو 6 براغي مع أقفاص وكيجات وصفائح عشان ما تطلع المريض بمشكلة غير اللي دخل فيها. منظار أعطانا طريق مختصر، نيجي من طريق ثاني من جنب هيك مباشرة على البيس بدون ما نشيل عظم نهائي. وليش حبيت احكي حالتي امبارح؟ لانه اللي صار امبارح يعني ومش دائما هيك، يعني اللي صار امبارح دخلت العمليه استغرقت دقيقه واحده، بالعاده بتاخذ ساعه، ساعه وشوي. المريض خلص عمليته، صحي من البنج، اكل، مشي، خلال 4-5 ساعات روح على بيته بدون اي وجع. بالمقابل لو سوينا له العمليه اللي كل حدا عرضوا عليها، وصح هذا هو البروتوكول، كان على الأقل بده 2 للتعافي عبين ما العظم يلحم حوالين البراغي اللي حطيناهم، عبين ما ناخذ نتغلب على كل المشاكل تاعون التثبيت، لأنه عملية كبرى. المريض روح على بيته بعد كم من ساعة كأنه مش عامل عملية، لأني أصلا ما شلتش شيء أنا غير البيس اللي طالعة اللي هي المشكلة، بدون ما أضطر أشيل أي شيء ثاني. اليوم حبيت أحكي لكم هذا الإشي، ما بعرف إذا رسالتي وصلتكم. رسالتي بتبين إنه الحق شغفك واسعى لسعادتك، لكن مش هاي الرسالة كاملة. الرسالة إياك وإنت بتسعى لهدول الشغلات تعطيها حجة إنه تهبط الطموح. احرص دوما إنك تطلع أحسن نسخة من حالك، وعمرك وإياك تقبل إنك تكون عادي. أنا دكتور زيد سليم خليفة، أخصائي جراحة دماغ والأعصاب من المنطقة. شكرا جزيلا.